بسم الله الرحمن الرحيم. متابعين بالسعود، مرحبا بكم في la vidéo جديد، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم كبدة ديك الرومي بالمرق. روحوا للمقادير. عندنا كبدة تاع ديك الرومي، وعندنا حميصة، وعندنا قزبر، بطاطا نص حبة بطاطا صغيرة، ثوم وبصل، فلفل وكمون، وعندنا الملح، وعندنا مغرف تاع الطماطم، وعندنا 4 مغارف زيت كبار، وحسب لتر تاع الماء. قلو بصل، ونديرو الكبده تاعنا ونديرو المكونات، نمرقوها، نغلقو على la cocotte تاعنا حوالي 15 دقيقة ونرجعو لكم. ونروحو للطبق تاعنا بعد ما وجدناه، هو واجد. نتمنى وصفة تعجبكم، تنساونيش بال j'aime commentaire، والسلام عليكم ورحمة الله. قبل ما نودعكم نقدم لكم شركة جزائرية رسمية قانونية شرعية، اللي تبغي تغير حياتها وتدير دخل تدخل، نعطيها المحليات تدخل عليها وتعرف بها، وخليكم الرابط أسفل la vidéo. السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى لكم التوفيق. لكم شركة ذات أسهم، والحاجة المليحة اللي فيها كل سمانة تخصوا، كي تدخلوا أعضاء تدخلوا تخلصوا كل سمانة، تخصوا كل سمانة. هي دايرة فرصة عمل، تدخلي لها عندك برك زوج أعضاء، تجيبي زوج أعضاء تدخلي ب2,800,000 حتى يوم الخميس 16 مارس تكمل الفرصة تاع 2,800,000. لكي حابة تدخلي متراطيش، يلا دخلي شاركي. يوم الخميس ترجع المهلة 4 ملايين، زعما تكمل تصل الفرصة ودخلوا. وهذه هي شركة نعطيكم منتجات، هذو من المنتجات تشرو منتوج من هذه المنتجات تعمروا داركم. وشركة الشعار تاعها عمر دار، شركة شرعية قانونية وماهيش حرامية. يلا دخلوا ما تضيعوش فرصة، نتمنى لكم حظ موفق إن شاء الله.